شنو السبب وليش هذا اخر فيديو بقناة ام سيف؟ يعني ليش هذا اخر فيديو بقناتها؟ ليش؟ شنو السبب؟ السبب هو انه ام سيف تحت تهديد، تمام؟ ام سيف تحت تهديد، يعني تركت القناة بسبب هذا الشي، يعني هذا اخر فيديو لها لان هي تحت تهديد، تمام؟ تقدرون تتأكدون من تطبون على المقطع وتروحون على دقيقة 20 ودقيقة 23. دقيقة 20 اللي هي تطلب مساعدة، تحرك ايدها، يعني قالت بدي احكي لكم شي، يعني تريد تحكي شي لكم، وسوت بيدها هيك، يعني تمام، يعني تريد مساعدة، تمام؟ يعني هي تحت تهديد فما حكت، فحركت ايدها، قالت بدي منكم شي، يعني اطلب منكم، وهي حركت ايدها، يعني هي تطلب شنو؟ مساعدة. فأم سيف تحت تهديد، ونانو بدقيقة 23 يعني هم حركت أو صرخت، ما حركت ايدها بس صرخت، نانو هي مو يمها بس صرخت بالدقيقة 23، تمام؟ صرخت. فأم سيف تحت. ولهنا وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وبس، مع السلامة.